لا لله التكبير. الله يجعلك زخرا للإسلام والمسلمين. الله يجعلك زخرا للإسلام والمسلمين. لا إله إلا الله والله أكبر والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. حبيب الملايين يا شيخنا شيخ عيدي، حبيب الملايين. هذا كلام ربي. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين